انا خويت الاصل ديال با، لان الاصل ديال با عمر غير بالزوامل والقحاب المجرمين عاصين الله سبحانه وتعالى، كيديروا الاعمال ديال قوم لوط، واحد كيحوي واحد، والقحاب والبيادقه القواده كيقودوا الخواتات ديالهم باش يتحواو يجيبوا لهم الخبز ياكلوه، ما عندهمش الكتاب باش يخدموا على راسهم. واحد النهار الاخوان المغاربة العزاز مشيت للاصل ديال با، كنت لابس واحد الجاكيته ديال الدان شريتها ب 40000 ريال، 2000 درهم، وجا واحد الحقودي، واحد ولد القحبه، واحد ولد الحرام، سلم عليا: اخويا حسن توحشنا، كي درتي لاباس عليك؟ عنده الزيزوار دايرو هنا، حق الله العلي العظيم سلم عليا وطلع لي التقطيعه من هنا حتى لهنا، قطع لي الجاكيطه، ما ديت ما جبت. انا ملي مشيت للدار بغيت نحيد الجاكيطه وانا نشوف نلقاها مقطعه، بقيت غير كنشوف داك الجاكيطه خوتي العزاز، حق الله العلي العظيم الا هزيتها ولحتها في الطرود الزبل. اش صورتي ولد القحبه؟ اش صورتي؟ ضيعتيني زعما، راه ضيعتي غير راسك. راه الشيخ حسن هذا راه شبعان الفلوس الحمد لله، كيتكم انتما اولاد القحبات، انتما ابناء العاهرات، انتما اولاد العاهرات، ولاد القحبات كلكم. هاد المجرمين هادو اللي كيتواجدوا في الاصل ديال با فيهم القماره والمجرمين والشفاره والبيادقه، هذوك اللي كيقودوا الخواتات ديالهم باش كيمشيو يتحواو ويجيبوا لهم الخبز ياكلوه، لان ما عندهمش الكتاف وما عندهمش الرجوله، ما فيهم غرام ديال الرجولة باش يديروا الشاكوش على كتافهم ويخويو البلاد، يقلبوا على الخدمة، يخدموا على راسهم بحالهم بحال الناس. والو، مفضيين مساليين، كيقلبوا غا ما يسرقوا، ولا لقاو شي انسان ضعيف الحالة ولا شي وليه مسكينه ما عندها اللي يدافع عليها وكيكشطوها، كيديو لها ديالها، كيدخلوا عندها يسرقوا لها الزرع ولا شي حاجة المهم من الدار. نعالة الله عليكم المجرمين. انا كنمشي للاصل ديال با ما كنترحمش على با، لان الاب ديالي ما دارليش الخير. شنو دار لي با؟ جابني للبلاد ديال المجرمين وعدل لي الدار، قال لي حسن راني عدلت لك الدار، سكن مع راسك. قلت له روح تقود سكن فيها انت، هو راه في دار الحق وانا في دار الباطل. كنمشي لذاك البلاد وما كنمشيش نترحم على با، هذا هو اللي كاين. ما كتعرفني ما كنعرفك، انت ما با انا ما ولدك، صافي الصلاة على النبي، كل واحد يدبر راسو، صافي الصلاة على النبي. قلب عليا حتى انا ملي نموت حتى واحد ما يترحم عليا، الافعال ديالي هما اللي غيترحموا عليا، الصلاة على النبي. هذا هو الكلام ديال المعقول. وكان ديتني لواحد البلاد الزينة اللي فيها الناس مزيانين راه نترحم عليك ونصدق عليك ونخوي عليك الماء، ما كاين حتى شي اشكال الحمد لله، كل الخير موجود. ولكن انت بغيتي تعبر عليا، عدلت لي الدار حدا المجرمين، حدا المنافقين، حدا الكلاب ديال الخلا اللي ما كيعرفوش الله سبحانه وتعالى وما كيعرفوش الكتاب ديال الله تعالى، عمرهم هزوا القران الكريم يقراوه مقابلين.